اني اقول ان حتى الجبال استجابت للندى السامي، كان دايم السيف يدعيها بساميها، وغنت بصوت تشبع شوق وهيامي، قوافي ان كان ابو نوره يغنيها، ليصفالك زمانك على ضامي، اشرب قبل لا يحوس الطين صافيها، ومن خوف يفتح دروب اللوم لوامي، ولا يقولون حاميها حراميها. الدين مو بلبس الزي الاسلامي، ودقن مقصر شواربها يربيها، كم لحية ما وراها غير الاثامي، الله من شرور معفيها يعافيها، لو لها روح مثل ارواح الاجسام تفلتت وهربت من وجه راعيها. يا سلام، صح لسانك. خلنا نختم معك طال عمرك بقصيدة البحرين اللي لا لا لا، القصيدة الثانية اللي كان بيضيفها هذه طلبات سام على خشمي اللي بيضيفها قصيدة البحرين بس. اسلم، عندنا ضيوف حنا، اسلم اللي تبون. عطنا قصيدة اللي بعطيكم اجل واحدة قصيرة، يلا بسم وبعدين البحرين، وعطنا قصيدة البحرين، وهذه فيها رسالة. يقول قصيدي هواجيسه تجيني بلا ميعاد، ولا هي بمسروقه ولا هي بعاريه، مثل صفر حمران النواظر بني عباد، ووضح جنبها من سبيع الحداريه، وانا حالف اني لا تمثنا بها الامجاد، لو دروب اضوق من عيون البخاريه. يا سلام، عسى شايب الشيبان ولا ولد الاولاد يلد النظر في عاصفتها المداريه، لي الله تعالى ثم حج العارض المنقادي، لضاق تنفاق الرياض وكباريه، يعرفون وجهي خير من ينطقون الضاد، ولي جرة حمراء وبصمه مريه. يا سلام، يا سلام.